النجارة العربي هي الشغل اللي هو بيبقى داخل فيه المشربيات والبرامج عملت مطعم في اليابان. مطعم في اليابان؟ عملنا مطعم. ده في ده المنابر شغل دي ده شغل قشرة في المنبر في المنابر وفي الكنايس حلو. وفي اغلبيه الديكور وبندخله في اللطق وبندخله في بعض الديكورات داخله في قلب البيت، ديكور في المحل. دي متحط في البيت عندي كده او في عند حد يعني خطير. بتزود جمال طبعا. وبتزيل. مصر اللي جابت نجيب محفوظ واحمد زويل وام كلثوم وعبد الحليم وعبد الوهاب، وجابت الشيخ الشعراوي والشيخ الغزالي. مصر هتفضل دايما ولاده بالحرفيين والصناعيه المهره زي الحاج احمد. الحاج احمد فنان عربي صانع ارابيسك ونجاره مالوش مثيل في مصر. هنتفرج النهارده على حرفه من الحرف الجميله جدا اللي لازم كلنا نحافظ عليها. السلام عليكم حاج احمد. وعليكم السلام. عامل ايه يا حبيبي؟ في نعمه. يعني انت وحشني الاول. ربنا يكرمك يا احمد. ربنا يطمنا عليك يا حبيب قلبي. طبعا الحاج احمد من امهر الناس واشطر الناس في فن الارابيسك. الاول بقى عرفني بنفسك وعرفني على تاريخ الشغلانه. انا احمد عبد الوهاب، وطبعا بقالي اكتر من حاجه و40 سنه في المهنه دي. ان شاء الله. شكلك صغير يا عم احمد، مش عايزين نكبرك. بس انت دخلتها وانت عندك كام سنه؟ انا كنت بدرس وكنت بشتغل من وانا في اعدادي. حلو. من وانت في اعدادي بتشتغل في المهنه دي؟ مع مين بقى كان رحمه الله عليه علي البكري، اللي هو يعتبر حمايه. يعني حماك اللي علمها لك؟ طبعا، يعني ليه فضل جامد عليا قوي، واتمنى كل عمل اعمله صح يجعل ثوابه ليه. ربنا يرحمه يا رب. لانه كان من امهر النجارين العربي في مصر كلها. هو وفي ناس كتيره طبعا عمرنا ما هنيجي زيهم. احنا يعني بنحاول نمشي على خطاهم او على طريقتهم زي ما علمونا، لكن عمرنا ما هنمشي زيهم ولا هيبقى حد زي الناس اللي بتاعت زمان دي. لان الناس دي اتعلمنا منها مش الحرفه بس، علمونا الامانه، علمونا ازاي نبقى عندنا انتماء في ورشتنا وفي بلدنا وفي بيتنا، وازاي نحترم العمل ونحترم الشغل ونكون قد مسؤوليته. انت قد المسؤوليه والله. الله ربنا يخليك. فالناس الكبيره بتاعت زمان دي يعني احنا ماشيين على طريقتهم وعلى زي ما علمونا، بس عمرنا ما هنبقى زيهم او نوصل لهم. لان زي ما تقول ايه، دايما اغلبيه كبار الفنانين، حسن فتحي، ام كلثوم، عبد الوهاب، كل الناس دي ما حدش جه زيها. كله بيحاول ان هو يبدع زيهم، لكن مش هنبقى زي يعني قدهم ابدا. فبنحاول ان احنا على قد ما نقدر نحافظ على التراث اللي هم سابوه لنا وعلى الحرفه. اشرح لي بقى اكتر عن فن الارابيسك، يعني بسطه للناس. الارابيسك هو نوع من الفنون النجاره العربي. هي نجاره عربي ونجاره بلدي. النجاره العربي هي الشغل اللي هو بيبقى داخل فيه المشربيات والبرامج وبالطريقه ديت. اما الشغل العربي والشغل التاني اللي هو البلدي اللي هو الشغل المنبري، اللي هو زي الشغل العاشق المعشوق زي بالطريقه ديت. ده شغل قشرة في المنابر وفي الكنايس وفي اغلبيه الديكور وبندخله في اللطق وبندخله في بعض الديكورات والحاجات. ده الشغل اللي هو الشغل ده شغل ارابيسك. حلو. ده شغل ارابيسك. ده برافون. ما شاء الله. انت بتعمل كل حاجه، ما تجيبش حاجه من بره؟ لا، ما الحمد لله. يعني انا بحاول ان انا يعني بعمل كل حاجه. لا، ما بيكون عندي شغلانه كبيره بستعين بالناس طبعا متعلمين معانا هنا وبنشغلهم. ان شاء الله. دي حته داخله في قلب البيت، ديكور في المحل. يعني ما فيش داعي نقول ذكر المحل ايه، هو سمير حراز. ما شاء الله. ربنا يبارك فيك. بقيت الشغل عنده. انت عامل له بتقول لي بيت عربي اللي هو النموذج بتاعه دوت. بصوا لسه يعني ايه برضو نفس الشغل وهيبتدي يتعمل.
طبعا دي صورته بقى لما وريها ده لسه خطيره بصراحه. طبعا خلص اضاءه وبلكونات وبيت كانه بيت عربي بالظبط، يعني فكره طلعت كده معايا. بلكونات وبتاع، بيدي نموذج للبيت العربي بتاع زمان. حلو قوي. وده برضو شغل ايه؟ فين؟ ده طقم. ده طقم عربي. برضو الصدف بيشتغل معاك في الحاجات طبعا. ما هو يعني الارابيسك بيبقى فيه داخل في قلب اللطقم وقلب البرفانات الاساس اللي هو العربي. حلو. زي ما كان عندنا زمان في البيوت القديمه، كان الناس البسطاء، يعني كانت الفقير، وكان حسن فتحي كان يقول لك السقه كان بيجمل بيته. ما شاء الله. السقه زمان اللي كان بيسقي في الشارع كان بيجمل بيته، كانت برضه الدنيا رخيصه وبسيطه والخامات قريبه، فكان غاوي كل واحد في بيته. حتى البيوت القديمه تلاقي فيها حتت من السجاد القديم، حتت من الخياميه، القلل، الزير، الحاجات النحاس. دلوقتي مفيش الكلام ده. لا، في ناس بيفهم الكلام ده قليل. لا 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 لا، بص اتغيرت الامور تماما، لان في ناس بدات النهارده تقتني للحرف التراثيه دي، بتحبها. يعني انا عندي شغل كتير بيطلع بره مصر، ناس. انا قصدي بقى في مصر بقى. في مصر في كتير ناس غاويه الناس ترجع تاني للشغل العربي مع التطوير ومع التجديد ومع الالتزام بالمقاسات وبالبيوت اللي هي الصغيره ممكن والحاجات فيها قطع صغيره، حتت بسيطه. وريتني قلت لي في حاجه انت مشطبها هنا. زان طبعا كلها، وفيها تطعيم صدف ابيض طبيعي. صدف ابيض طبيعي طبعا، اللي هو ده. وقيمه ومدهونه دهان شاشه طبعا. قيمه دي قيمه. ودهان شاشه طبعا. لا يعني مفيش فيها خامات صناعي خالص حتى في الدهان. بسم الله. من كل ما بتقعد بصوا هنا دي عشان طب قول لي دي عشان انا اعملها دي تكلفني كام عندك هنا في الورشه؟ هقول لك على حاجه. النهارده كل يوم في الحاجه ليها سعر، واخد بالك؟ ما اقدرش اديك سعر. وبعدين لما تيجي تقارن حته الكنبه الارابيسك بكنبه ستيل او كنبه عاديه، هتلاقي هو الثمن لو قارنتها بكنبه اصليه، مش شغل تجاري. نبعد عن الشغل التجاري. هو السعر، مفيش مش غاليه. لا مش غاليه، هو السعر. انا شايفها تحفه بصراحه. الحمد لله. يعني انت لما تحط في البيت عندي كده او في عند حد يعني خطيره، بتزود جمال وبتزيد. لان خلي بالك ترجعك لعصر تاني. خلي بالك دائما احنا اصلا يعني الجمال موجود في كل حاجه. مش في الارابيسك بس، موجود في اللي انت لما بتيجي تمسك ديزاين للشقه، ديكور للشقه، لما باجي البس، لما باجي اكل، حتى طبق السلطه، الاكل، الجمال مطلوب. حتى في القران في سوره النحل الايه رقم 5، بسم الله الرحمن الرحيم: والانعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون ولكم فيها جمال حين تروحون وحين تسرحون. صدق الله العظيم. فان الله سبحانه وتعالى يحب الجمال، فالجمال مطلوب في كل شيء. حتى الحرفي اللي هو بيحب شغله، هو بتلاقيه جميل في اخلاقه، في شغله. يعني انت ما شاء الله استاذ احمد، تابعت الموقع بتاعك، شفت الحرفيين كلهم على اعلى مستوى. جبت حرفيين بصراحه، حسيت ان الدنيا بخير، ان كل حرفي جه لسه متمسك بحرفته. وطبعا حضرتك بتجيب ناس ما شاء الله على قدر عالي من الحرفيه وعلى قدر عالي من الذوق والتقنيك في شغله. لان الحرف لا والله انت يعني جبت ناس وابسط الناس، وربنا يجازيك خير. الحرفيين والحرف التراثيه دي يعني طبعا هي تراث جايه من الورث، ان احنا وارثينه، كلهم وارثينه. لان اغلبيه مهمله لفتره كبيره، يعني اغلبيه الحرفيين كلهم بيبقوا قرايب بعض او كانوا بيتجوزوا من بعض. زمان وزمان كانت زمايل كانت في قهاوي باسامي الحرفيين، قهوه للمنجدين، قهوه بتوع البركيه، الصدفجيه كانت معروفه. المقاهي كانت مقاهي كلها ثقافيه، ولسه لغايه النهارده في اسكندريه في بعض المقاهي دي. فالنهارده الحرفي بيفرق بين الحرفي وبين الصنايعي. الصنايعي اللي بياخد حته الشغل ويركب، لكن الحرفي بياخد الحاجه يعني جماد بيخليها كائن، زي بتاع الذهب وزي بتاع الخشب. ما شاء الله. تيجي عندك برضو اللي بيشتغل بايده، ده عامل اللي بيشتغل بايده وعقله،
ده صانع، اللي بيشتغل بايده وعقله وقلبه ده فنان. عملت شغل طلع بره مصر كتير طبعا الحمد لله. لسه كان عندي شبابيك راحت امريكا، بس كانت بتقابلنا مشكله بقى في حكايه الشحن. بيبقى الشحن اغلى من الشغل. المفروض يعني الدوله تساعد الحرفيين في حته التصدير، لان الحرف التراثيه دخل قومي زي البترول. الجنيه المصري ممكن يوازي دولار في الحرفه، بيتحسب دولار. صح. انت لو بتعمل علبه صدف بجنيه هناك تتباع بدولار. شوف قد ايه الجنيه المصري في الحرف التراثيه يجيب قيمته. قول لي بقى انت ادواتك ايه؟ يعني عندنا المكن مثلا المنشار، الحليه، التخانه، الرابوه، المتقاب، الصينيه الصينيه، وفي مكنه الصدف طبعا جوه، وفي بعض العدد بقى اليدويه الكهربائيه زي المسدس، المسامير، صنفره، صاروخ، كل الحاجات دي كلها بنشتغل بيها. ما شاء الله. واشتغلت انت قلت لي في العاصمه الاداريه في عملت شغل فيها. وعملت مطعم في اليابان. مطعم في اليابان؟ عملنا مطعم في اليابان. شفت جيل طالع واخدها بعلم واخدها بهوايه بيطور فيها، عجبني. زي مثلا التكنولوجيا لما دخلت اللاوتر والليزر، بداوا ان هم يوظفوه بطريقه جميله وبطريقه حلوه. الطريقه دي لما بتتعمل طبعا دي بتتعمل على المكنه، ممكن بتتعمل طبعا تاخد مثلا 10 دقائق على المكنه. اليدوي ممكن تاخد ساعه. بس بيقولوا لي باليد بتبقى ليها روح اقوى من طبعا بس ما هو هقول لك حاجه. افرض واحد طلب كميه عايزه مستعجل يعني طبعا او كده، بس احنا بنوظفها بطريقه ان لازم يعني دي يدوي. دي يدوي ليها طبعا روح تاني وشكل تاني ووقت تاني، لان طبعا ممكن مثلا يقعد نص يوم العامل يشتغل فيها او الحرفي يشتغل فيها. يعني انا مبسوط اصلا ان انا عندك، ومبسوط اكتر انت بتتابعني. ربنا يبارك في عمرك. راجل فنان، وخلي بالكم ده لا انت عامل مجهود جامد والله. فنان كبير. لا في احسن مني كتير. لا والله في احسن مني كتير. يعني انت من تواضعك برضه. بس لا ربنا يكرمك. يعني انت من الاحسن الناس اللي موجوده في فن الارابيسك. فانا ده شرف ليا ان انا ربنا يبارك في عملت عمرك. معاك اللقاء السريع ده، وان شاء الله نعمل لقاءات تانية كتير. ربنا يبارك في عمرك في الزحمه. فاتمنى يا رب ان استفدنا من علم الراجل الجميل ده، ونستفاد والدوله كلها تستفاد منه، لانه راجل معلم كمان للحرفه. اتمنى الفيديو يعجبكم ونشوف ونقتني حاجات جميله من اللي بيعملها الباشمهندس احمد. اتمنى الفيديو يعجبكم. ما تنسوش اللايك والشير، ودعوا على اخوكم بالخير. سلام.